زعما الصراحة استغربت على هاد الخرجه اللي تخرجت، لان هذوك الناس كيعرفونا شخصيا، يعني بعز المعرفه، وطبيعه الحال حنا عندنا 30 عام ديال الحنطة وديال المهنة ديال التمثيل وهذا، فصعيب ان شي واحد يقول لك ما كيعرفكش في العالم، يعني بالنسبة للمغاربة اللي كاينه في العالم. وحنا ما ردينا ما رديناش باننا علاش ما عيطولناش حنا بالضبط، لا حنا هضرنا ردا على عتابا على ديك السيدة اللي هضرت قالت ان طنجه ما فيهاش الفنانة الشماليين، وصافي هادشي اللي كاين. اما حنا الحمد لله ياك نردين عندنا الطريقة اللي كنوصلوا بها عند الجمهور، يعني ما عندناش مشكل. وواحد النقطة اللي بغيت تشير ليها، لان ما يمكنش راه العقل ما يتقبلش على ان الشمال ما فيهش فنانة كبار وما فيهش ممثلين كبار. راه خدمنا معاهم بحال قال لك زعما ça fait longtemps، وهذه 30 سنة ديال ال domaine كاين فنانة كبارين نسميهم لك واحد واحد، وانت بيدك عتقول بانهم فنانة كبارين. شحال نقول لك، المهم هذه زلة لسان ماشي مشكل، ماشي مشكل، الله يسامح. ما خصهاش تعاود وصافي، تعاودش ياك. حنا بحكم اننا فنانة مثلا الا كان مثلا واحد ال casting مثلا عادي على انا كاين واحد المسلسل غتعمل فيه مثلا واحد الدور، يعني غتضرب المراكشيه، انا اول حاجة غادي نعمل بعدا غادي نمشي نخدم على راسي بغارة المراية وعندك ديك المراكشيه، ولا ما قدرتش باش الا تفرج ديك المراكشي فيا يقول تبارك الله عليك، يقول تبارك الله عليك راه حاطه جابها لاصقه. حنا ماشي ضد الفنانة، راه ولكن خصهم يتقنوها. ما حنا ما كنقولوش الملعوق، ما كنقولوش بايصار، ما كنقولوش نتشينا، فهمتيني؟ ماشي زعما الصراحة كلمات خصهم يعوضوا. شوف ما كنقولوش صوروا معاكيز، راه كنقولوا صوروا معكازين. غير حنا ماشي ما عندناش مشكل. عند كاين اللي كيبقى يقول لك لا هذا ماشي العنصرية، راه ما كاينش عندها علاقة بالعنصريه. انا ما كنتقنش واحد الحاجة، الا كان هاد الممثل مثلا واخا ماشي من طنجه وتقن الطنجاويه نصفق عليه ونقول له برافو وغادي نأيدو. mais انهم واش مقصود او غير مقصود انهم اللهجة الشمالية كتقشر وكتقطع، هذاك راه الجمهور راه كيتعصب كيتغدد. راه بزاف دخلوا عليا كيقولوا لي شنو هذا المنظر، فين نتوما، فين كذا، ولكن انا ما قدرتش نهضر حتى هي قالت ما كاينش الممثلين، غير عرفنا كاين. حنا تسمعنا الضجة عاد مشينا شفنا. والله سيدي ما كتفرج، لان ما نكذبش عليك الاعمال الرمضانية بطبيعة الحال والله الا التلفازه طافية. عرفت شنو هي طافية؟ ملي كنكونوا كنفطروا ما كتخلصش الضوء، لا طافية كنطفيوها، مشينا راه ربي فيها الحمام، لان ما صالحاش كنتفرجوا فيها. الا كانت كره ولا شي حاجة كنتفرجوا فيها. حتى بقينا بطبيعة الحال حنا في العالم الازرق كيبقى يطلع لك بعض الخرجات ديال الجمهور اللي كينتقد هذه اللهجة. حنا ماشي شوف هذوك فنانة ما حتىش نتناقشوا على الكفاءة ديالهم وانهم ناس واعرين، ولكن غير كنعاتبوا عليهم على المعالجة ديال اللهجة، لان هذه راه ثقافة باش ما نكونوش، لان الناس راه غيتقلقوا. ما يمكنش انا نمشي ما كنعرفش في الريفية ونبقى نمشي نهضر بها. السي نور الدين الغزال، الف مرحبا. Hola, ¿cómo estás? Bien. تبارك الله عليكم، تبارك الله علينا، مرحبا بنا عندكم. سلتيونا صاحبي سي اسماعيل، تبارك الله عليك، الف مرحبا بكم. Hola, ¿qué tal? سيدي جمال صافي، الله يجعل البركة. مرحبا مرحبا بكم ان شاء الله. مرحبا بكم. Gracias, Aziz. Bienvenidos. Gracias a ti. كيبغي واحد السيدة وجوجتي بها pauvre. ومن الحب ما قتل. دكتور شفت هذاك كيضرب راسو مع الحيط، هذاك هو اللي جوج بها. دكتور راحتكم دكتور. دابا الا كنجي، دابا الا كنعطس كيجيب الله ما عطستش. انا كنجي نهضر كيجيب الله ما هضرتش. الله يعاون. اجي لك هنا غير 400 درهم. شحال فيا الساشيات؟ جوج. واخر ما يخلصش. وتمشي عند الطبيب دابا، تمشي دابا عند الطبيب صحيح صحيح ما فيك والو. يلا عندك مخلوع وصفار اصاحبي، حنا الا نحكوا معاك اصاحبي. خلعتينا دكتور. انت ما عندك ما يتخاف. ايوا عرفتي اللي قال لي كاينه كتدخل جوا ولا معوطه؟ معوطه هذه معوطه هذه ولا بحال كيقولوها الناس كبارين. الناس كبارين. دابا غتجي غتنسى كلشي. كلشي يا ادم. زيدونا زيدونا نزيدو. حنا والله ما سخينا بكم. احلى جمهور. يلا نسمع الموسيقى. دير خير ما يطرى باس. واش انت لاباس؟ وري وري ولا ما سيرو خليه. اخلي الغنى عليك. من حفر حفرة وقع فيها. انت اللي قلتيها. إما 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 شعند يماك؟ مع من عايشين يما، لازم تبدل يما، عيت ما نهضر يما، مع من تهضر يما. شكرا شكرا شكرا. خلوا ديك فراشة التعليم. كنشكر الظروف اللي جمعتنا معكم للمره، كنشكر الظروف اللي جمعتنا معكم للمرة الثانية مهرجان ونانا. يلا سيدي. بالامانة احلى واغلى ونانا. على المجمار وانت ماشي ناقص قليل غابت مليونة من المغار طريق توصلك حتى المطار، ما بقى حس الغبار ومن تم تدخل للغابة الدبلوماسية، راك على الأنفاق وشحال زينت من المنظر. قلنا مدرسه، يعني مدرسه كنستافدوا منها السيد هذا، الله يطول لك في العمر حبيبي. مدرسه privée، حق الله، تبارك الله عليك، مدرسه الفلوس. الله يعطيكم الصحة، شكرا لكم، هديتونا سكتش زوين وهديتونا هذه الابتسامة الرائعة. حنا بدورنا حتى حنا غنهديوكم واحد الحاجة اللي هي زوينة بزاف، غادي نهديوكم كشكول شمالي واللي غادي يقدموا لنا واحد من وليدات. يدك ياك لاباس، اش كتعمل؟ انت شنو كتعمل؟ واش راه بالصحة والراحه، علاش غتسيب الزبل في البحر؟ علاش؟ والله الصباح هذا. الصباح هو ديالك. شنو؟ واش انت اللي كتجمع هاد الزبل؟ وكاين الناس ديال النظافة اللي كيجمعوا هاد الزبل، من داخل عندك سينا تعصبنا ولا؟ كيفاش الناس ديال النظافة؟ وهاد الناس ديال النظافة يوم يجمعوا لك الزبل من الشارع غيتبعوك حتى للحفره تسيبها تما. واش ما حشمتي ما راعيتي؟ راعي شوية يا صاحبي، شنو عندك هنايا؟ شنو عندك هنايا؟ خمم شوية يا صاحبي. شوف غنوريك انا. وريني. تبعني تبعني. يلا سيدي. صافي صافي، بقيت واش خاوي. كل احسن ايش يديك خاوي؟ خصك ضروري تسيب الزبل تما. الله يخليكم، هذه رسالة للناس اللي كتسيب الزبل في البحر، surtout هنا في الشارع ديال مرقاله. هذا غير message صغيور، لان طنجه خصنا نحافظوا عليها ونحافظوا على هذا المنتزه الجميل جدا. واي واحد كيسيب الزبل راه كيعبر على المستوى ديالو. الحمد لله حنا المغاربة نقيين والمغاربة نظافين ومواطنين من شريفين. طنجه للقوير. تبارك الله. حفظكم الله.